يا حبيبي يا الله، أصعب ساعة بحياتي عشتها، هلأ ارتحت، اجت الراحة، اجت الراحة، اجت التكاية. يا حبيبي شو تعذبت، ما حدا كان يرد علي، تلفن تلفن تلفن، ما حدا بيرد، ما حدا بيرد. قلت شو عم بيصير بهالأمة العربية؟ نحن مش عرب ونحن مش جرب، دخيلكم، نحن مش عدد، نحن عدة. يعني محمد كيلاني صلح الانترنت اللابتوب عندي من هون، من البيت، من بيته لهون. خلص أنا بدي أعيش بالأردن باعتمادك يا رب في نهر الأردن. هونيك بيتي الأول على راسي، كل شيء، كلكم كلكم بالأردن، أنا خادمة على بيتكم. وبعدين مش بالأردن بس، بهالكف الأردن وبهالكف الكويت. الكويت عم تكويني، عم بيكويني نفنوفتي دخيلكم، ما في غيره، ما بسترجي لكم شو بيقلي، تقطعوا لي راسي وراسه. نعم، اعتمادك يا ربي نهر الأردن وبالكويت كويني كويني. نعم، ما حدا قال لي كلمات مثله، ما حدا خدمني مثله، يمين ويسار، انفلاش وانكماش. هذا هو الألفا الأوميجا اللي حكي فيها المسيح. شو قال المسيح؟ انت بدك تخوني 3 مرات، وانت بدك تعملها وانت بدك تعملها وانت بدك تيجي معي وانت هيدا وانت هيدا. آه يا بطرس وبولس، آه يا جندارك، آه ليدي ديانا يا حبيبتي. بعدين تجوزت وإجا قال لي بدي جوزها، قال لي أنا بدي هذا الإسلام، إسلام الله، إسلام المسلمين الحقيقيين، الألوهية، the godliness, not to be alone, not to be lonely, to be with the oneness of the one. التوحيد مع الواحد الأحد، ليس بحاجة إلى أي أحد أبدا. بكل لحظة فيها خصا، بكل لحظة فيها حب. بس أنا رح ضل بلبنان، أمي وبيي هون، بيي أرمني بمقابر الأرمن، وأمي بدوما، وما فيني أقلكم بدوما شو في. نعم، في أنطون سعادة الصغير وأنطون سعادة الكبير، وهلأ ملايين من الأطفال إن لم تعودوا كالأطفال لن تدخلوا ملكوت الله. يلي تحت 3 سنين عم بيساعدوني. ما فيني أقول لكم شو بيقولوا لي كلمات بحطها بالكتب، شو بيقولوا كلمات ما فيني أقولها أبدا، يقول الألبان. فإذا وفينا انطوى العالم الأكبر. واسمعوا لهم لهالولاد، حاجة تحطوا دليفري على ظهره، 32 ب 32 64، 8 ب 8 64. اليوم قلتها، اليوم هالفستان اللي لبسته وهي اللي بنقله فوالو إشارة ومدري شو، 163 سنة عمره، ماتت بحضني ولبستني ثيابها. نعم، وين ما رحنا، أريزونا، فيينا، أستراليا، أمريكا، كندا، شرق، غرب، الحبيب. هلا بيقولوا كله مش حبيب، حبيب. يا حبيبي انت، يا حبيب الله، ما حدا مثلك. خطبة الوداع، استودعكم الله حيث لا تضيع ودائعه. وما حدا مثلك يا أبو بكر، ما حدا أبدا. من آمن بمحمد محمد، ومن آمن بالله الله حي. أنا خادمة عبيبك الأحسن خياط، ما حدا غيرك. كارما، أنا خادمة على كل بيت عم يخدم الشباب والبنات والختيرية والكبار، الأوادم والزعران. أزعر أزعر أنت يا أزعر. نعم، اللبناني بيسموه بندوق، شلك، شو ما بدكم. بيستقبلكم اللبناني بالمطاعم، بطعميكم البرياني، إذا معك بتدفع، إذا ما معك الكويت كلها بتدفع وبترفع. يا حبيبي يا نفنوفتي، يا حبيبي يا ocean، يا حبيبتي يا wave، كلنا نعم رسل معنا رسالة. معمر القذافي مات كتاب على صدري، شيلوا الكتاب الأخضر حطوه الثورة. هيدي الثروة، هيدي الثروة، كلنا أخوة، إيد بإيد، لوين رايحين بعيد؟ نعم، ونعمة الولاء والبلاء. أنا ضعيفة، أنا نحن أنا مثل ما بدكم لكم، أنا بعيش معهم، هن اللي بيعلموني وهن اللي بيجيبوا لي الأكل، اللحمة مكفي، السلطان مخفي. خلص هيدا اللي بدنا نعيش مع الحطاب، مع الفلاح. أو فيك تترك الله وتروح مع الشيطان. أنا ضعيفة، اللي مع الله ما بدي أفضلها، بعيش معه. أنا خادمة عبيدك يا نبيه بري، أنا خادمة عبيد كل واحد عنده أي مرض. وإذا ب21 يوم ما راح المرض اللي اسمه الجهل، والإنسان عدو ما يجهل، طعم العصي وخليه يجي الكلب ياكلني. أنا رحت على مطرح تأشتري كبة سمك مرة مرة بالسنة، شميت الريحة. محمد كيلاني بيعلمكم كيف تعملوا زعتر مشي وغيره مكانات تانية. تحط ايدك بجيبتك بيقول لك هيدي فيها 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 فيها. قتلناها عمرها 88 سنة. أنا ببيته لكيلاني قلت له هاي أمك؟ قال لي إيه. هولدا كلارك قتلناها عمرها 88 سنة. قالوا لها عم تنشر الإسلام، ما بتعرف شو الإسلام. بس الحبيب محمد قال في قبيلة بالهند هاي مواصفاتها. كمال جنبلاط كان يروح لعنده. جبران، جبران باسيل، أنا ببوسك كمان، البوس من القلب للقلب، مش من الأجر للأجر، لا ما بدنا هالأجر. نحن بدوما كلهم مسيحية، وين رحتوا؟ الأجر يعني رحنا على الدفن. نعم، شغب وشعب. وقت اجوا الأرمن على لبنان وين سكنوا؟ ببرج حمود. مين ساعدهم؟ الشيعة. احنا شيعنا وجينا بيقولوا بدوما. ما حدا جوعان، كلهم يحبوا بعضهم أهل الضيعة. مين في فقير، مين في غني، مين في مريض، هيدا الجهل. هلا بيحملوا على ظهرهم، بيحملوا على ظهركم ديليفري، هالمطبيت وهالمكبيت، بسموها sleeping police. اطلب من كل العرب يرجعوا على الأمة العربية. وإذا اشتدت عليكم المحن علينا بالشام وباليمن. يا حبيبي على اليمن، بحب موت بحضرموت. يا أحمد بيك مثله ما في أبدا. علي عبد الله صالح اسمه إنسان. بحضرموت في كل شيء من الكينوا لفوق لفوق لأهم الأكل يلي بيحكوا فيه علماء الميكروبيوتيك. كمان بالشام. بس الحبيبية ما فيكم لا للحمص أبدا، هو الشاطر. كلنا بلاد الشام واليمن بنصوم 36 ساعة. احنا موجودين بلبنان، حطوا جس مو مين. إذا أنا ما بشوفك من هون ولا من هون، أنا بشوفك من هون. حطوا حنة، هلا ما في حنة، في حنية، في حنان. إن لم تعودوا كالأطفال لن تدخلوا ملكوت الله. علي صوتك مريم، علي صوتك. صمت العارفين، عرف لمن عرف أنه لا يعرف شيئا وغابت عنك أشياء وأشياء. أنا بالأردن بسرعة، إذا مش اليوم امبارح. هلا والكويت ما فيني إلكم، ما فيني إلكم عن نفنوفتي. خلص الكويت بتكوينا أطيب وأحلى المطاعم هونيك، دخيلكم. بيستقبلك اللبناني بطعميك الطلياني، وأهلا وسهلا فيك إذا معك وإذا ما معك. أنت الصادق، الصدقة نعم إلها جوانح بتطير لعند أصحابها. خلص صرمية وحدة بتأديني. اثنين، بتقلي بأي ذنب اضربوا. كلنا. مريم قديش عمرك جسديا؟ 85، بس ختيار والكبير والطفل والطهارة والبراءة ما إلها عمر. تجسد المسيح وصار إنسانا. بس لما رحت على الكويت ما بنسى، ما بنسى شو عملت فيي الكويت، كيف بتكوينا كون يا حبيبي. نعم، برمضان قال لي كلمات رح تكون هيك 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 يا حبيبي، قديشك جريء، ما حدا مثله يا نفنوفتي نايف الفهد أخي، ما حدا، ما حدا قال لي كلماته، بس أو جوانحي اثنيناته. اعتمادك يا ربي نهر الأردن. نعم، يا محيط حيط، تكوين المحيط كله. هيدي الكويت، cottage الكويت، كوخ صغير يا تيتا هالقد، وبهالكوخ في كل شي، وما بدكن صرماية، مش حافيين 4-5 ساعات بالنهار، كل حبة رمل هيدي بتبوسنا، هي أمكم الأرض وعمتكم النخلة. أنا شفت هون ببيروت على الأوزاعي، وزع وزع يا أوزاعي، كانوا الصيادين هون وكلهم عندهم هيك كوخ من خشب. أمي تروح تجيب سمك بذرة، إلا بي ليك لا تشيلي لها راسها هي سمكة البذرة، ولا تشيلي لها هي، حطيها. صرنا ببيروت وصار في كهرباء وهيك، حطيها بالفرن مع شوية مي وعصرة حامض، بتشيليها بتحطي لها زيت زيتون كبس على البارد، تقدروا بتاكلوها مع الخضرة، بندورة فواكه مع البندورة مع الخيار. الأرمن بحطوا الحر، قالوا له يا جحي ما بتستحي أبدا وما بتستحي، شو قاعد عم تاكل هالحر هالقد؟ أنت أرمني صرت؟ قال لهم أنا ما عم باكل الحر، أنا عم باكل مصريات. الأرمن دايما توم، حر، كزبرة، حبق، خضرة، وبندورة وصغارته. اليوم رحت مع واحد تاكسي من صغارته، أوصوا وطلعوا برد الأكل. كانت عاصمة الأرمن صغارته وطرابلس وزحلة، ما كان في فرق عنا أبدا بالحارة بالغبيرة بالشياح. أنت مسلم ومرتك مش عم تحبل، نروح على كنيسة السيدة هونيك الشياح والغبيرة. أنت مسلم بتسمي ابنك شربل، أنت مسيحي بتسميه ميرون. لازم نكون مويرنة وسنة وشيعة. خلص يا حبيبي الشوم وين صرنا؟ بس بنتعلم الألم من القلم من الألم، نتعلم الأدب من قليل الأدب. محمد كيلاني ونفنوفتي الكويت. هون هلا بكل العالم فوق 7 سنين عم يحكوا عربي. حبق، خروف، ميم هينة بس عين، أبجد هوز حطي كلمن صعفص معفص كله نعفص، دق البحصة وشيل البعصة. نعم. بعد رمضان بشكرك تحسين خياط، كارما وتانيا، كلهم سلام يا حبيبي انت يا حبيبي يا. نعم كمان جنباط وكلنا نرجع، برجع على التلفزيون وبحط هالعلم أبدان وأديان. العلم علمان، أبدان وأديان، انفلاش وانكماش. كنا ننام على التراب بدوما، ما عنا فرش. بعدين صار في فرش، صار في كهرباء. وقمت تنزل على بيروت، شو فقرا نحن، شو فقرا. ببيروت بيعملوا هيك ضوء ضوء بيي، إلا هيدا الضوء بده يشيل النور اللي فيك. هلا العالم كله عم يهتز ويرتج، حفاة عراة متطاول في البنيان. ما شبعنا من بابل وقعدنا بهالخوازيق على الخازوق. صرنا نتعلم الأدب من قلة الأدب. يا حبيبي على البصر والبصيرة كل يوم بتسكر مريم، مش مريم اللي عم تحكي ولا مريم اللي عم تكتب ولا مريم اللي عم تطلع. مشان هيك اعتمادك يا رب في نهر الأردن وبالكويت وبلبنان، لب الألباب هون بلبنان قلب الله. بدنا نعمل المدينة الفاضلة وتحت إجريكم كلكم المليارات مش الملايين، بس بدنا نعيش في اللي احنا في سلطاننا. في مال بس انت تصرفه في لجنة تعمل. السلام عليكم، عندنا بيت الله وبيت السلام. هي الإسلام اللي بدنا إياه الفطرة، لأن الشيطان قوي، الشر قوي، ما تخليه يغلبك. نعم أنت، أنا ضعيفة، تركت الدنيا ورحت على الآخرة، لأن الدنيا فيها شر قوي كتير. أنا بعيش معهم، هني بيعلموني، بيحكوا لغات كثيرة، 24 لغة بتحكي. هالبنت هون جارتنا عمرها 9 أشهر، قالت لي ما بقى أحكي مع حدا إلا أنت، هودي مش أهلي. وفينا انطوى العالم الأكبر. سؤالاتكم 99.99 سخيفة خفيفة وضعيفة، منا لطيفة. الطف يا حبيبي على علي الحكاية، جايبين تسميها طيف. طيف يا حبيبي، أنا اجى لعندي صلح لي هيك. ما حدا مثل أكلاته، ما حدا مثل نظافته. بجزين، إذا بتروح على جزين بلبنان ما بترجع. هلا ما كان في معاكم الأرمن واليهود زايونست، هلا ما في الصهاينة وغيره. أنا خدمت كثير يهود بأمريكا، ما كنت بدي أخدمهم. قال لي علماء مين شو القرآن ببيته، مين شو أوباما وكلهم قالوا لنا القرآن ببيته. تري حنفيين ما كنت بخاف. خدمت أحد وسين أخذ اسم علي وضل يقول my name is علي، يحط إيده هون. بعدين صار يقول علي، راح على البرازيل. علي علي انت عم تنشر الاسلام هلا؟ ها خذ. اجى واحد خذها مني هذه سعادة، لم تعودوا كالأطفال. ومات علي بالخفر، ما يتطلع بحدا، ما ياكل، الجوع ياكل، جوعان، مش الفجعان، جوعان، نعس، صاموسين. هيك بدوما كنا بيت للضيوف. وجيت على لبنان ولقيت بيت للضيوف سعادة لحوي حدنا جان. قال لي ايه انا كنت هونيك، تعلمت من الارمن، تعلمت من الشيعة، برج حمود. يا حبيب قلبي، انا بس يحط ايده على راسه او بس بده يحكي خيي وابني وروحي حسن نصر الله، بفهم شو بده يقول. بحسه عم يحكي هايرينغو خوسي، ومين ما عرفت ايش يقولوا خي، يعني انك هايرينغو خوسي بخصي ما هايرينغو وليش عملنا على. انتبهوا، كلنا عنا لغة صمت العارفين، صمت وصمع صمامي. كلنا من ما شفت هيدا أنا أنا نحن نحن أنا نحن نحن أنا. أنت اختار ولا تحتار، شو ما اخترت الله بيحبك. تيتا أنا كنت فتش وين في الله. هلا بفتش وين ما في الله. ما فيني اقولها حتى هون، ما فيني اقولها، قلتها بس لا كارما وتانيا وهيك شو بيقولوا صار. ما فيني اخبركم. وفينا انطوى العالم الأكبر، وهذا هو السر الإلهي. قال الحبيب من 50,000 سنة قبيلة بالهند ما بيحكي، صمت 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 صمد العارفين بالخفاء. لحي فينا. مشان هيك بدنا نحط العلم بالمدارس كلها، مدارس، مقاصد، مساجد، ما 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 لا إله إلا الله، لا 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 لا، love, live, life, laughter، لا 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 لا. وبعدين من هالإيد الخمسة قتلناها لهداك، لا عم تنشر الإسلام، ما بتعرف شو الإسلام. هاي الفطرة، 1 2 3 4 5 اجوا من هون على المسيح، هي بالنص. الصلوات الخمسة مثل اللي عم تشوفوها، التواصل بالأصول. وبعدين 7 اثنين طعموا للحبيب من هون شاف، قالوا له نحن مش أنبياء، نحن من السالكين، نحن نموت من الجوع. جاب المعزية، كنا بدون ناكل لحم معزة، بس خيروف قليل، صغرته أكتر شوي، أو صوته برد الأكل. البقرة أبدا، ولا حدا بياكل بقرة، ولا بالهند شرق غرب، ولا بدوما، ولا بلبنان، ولا بأي مطرح. احترامي للحرامي صاحب المجد العصام. هلا بيشرب سيجار ب10,000 دولار قدامه ناس وورا ناس وشخصيات كلها مخصية. ها من مين؟ ها من اختصاصي. سلم لي على اختك صاصي. دق الباب، مين؟ حفيدك. بشو حتفيدني؟ حفيده. 8 سنين ما بقدر اقول لكم شو بيبعت لي. خلص انتم سعادة، يعني الطفولة والبراءة والطهارة بالملايين صاروا بحول العالم، والعالم الأكبر والعالم الأصغر، ولحول فينا وفينا انطوى واستوى كوكب فينوس. هلا في كتير كواكب شريرة، في حل؟ اعدل وتوكل. الحل بالكويت، بكوينة، كل حبة رمل بتبوسك. هيدي أمك، أمكم الأرض وعمتكم النخلة. ما مات عمر، حو بالقلب، الحق ما بيموت. هلا كتار المسيحيين اللي عم بيسموا عمر، عمر عمرها، يا حبيب قلبي. زينب، الله، سيد، زين، زينب، فاطمة الزهراء أم أبيها. نعم، سورة مريم، ولا فاطمة ولا خديجة، يا حبيبتي يا سيدة نساء العالمين. إجا قال لي يا أنا مجنون، يا أنا الله، يا شفت الله. قالت له ثلاثتهم وراهب البحيرة ناطرة، بيت سجدوا كلهم. إذا العالم عيلة وحدة. التوحيد، وحدوا، بس مش هيك، لا هيك ولا هيك، انت اختار شو بدك يا بيك. تكرم يا بيك، بكرة خود. ما حدا دافع عن أنطون سعادة ولا كمال جودة. مرتاد، وبيي كان طبيب ولا مرتاد. قلت لكم مثل اللي بصيله اجره لمرتاد، هو اللي كتب الكتاب بالعربي وبالانجليزي. نعم، وقال الكتاب خير جليس، وإذا عندك صديق أنت أغنى الأغنياء. أنا كنت بدي أروح لعنده لاوتسو وغيرهم، ليوفسكاليا، قلت له عندنا طيارة خاصة، يعني أنا بأمريكا. قال لي لا، I have the book and I have my friend of the book. بيضربنا وبحبنا مثل الأم بحط ابنها بالنار. وأنا هيك بال New TV عبد الله، يا حبيبي، يا عباد الله. ما حدا بيرد علي إلا هو، دغري بيرد، لو بالليل لو الصبح لو شيء. بيقول لي انطري دقيقة، انطري دقيقة. يا حبيبي سامحني، سامحني، سامحني. كل واحد بأذيك مين لحالتي اللي هو بيتحدى فيك. أنت كل وينه خيي القريب أو خيي البعيد، جارك القريب ولا خيك البعيد، جار للجار لو جار، كلنا جيران. يا حبيب قلبي وينو الجار هلا؟ وين خطبة الوداع؟ وين غذاؤكم دوائكم ودوائكم غذاؤكم الداء والدواء؟ اقرأ أيها العربي، مش اقرأ. قال له اقري عندك يا أبونا، بس ما عم بفهم شيء. مهضومين، اتركوني يقولوا كل الكلمات، كل الكلمات. الله بكل كلمة وبين كل كلمة وكلمة. كلنا ببيتنا القرآن لحول جوا هيدا البيت، هيدا بيت الله. كيلاني بيصلح زي إش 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 من بيته أهون لابتوب واحد بيأدينا. مشان هيك أنا بحبكم بالرملية. ها اسمها رملية يعني رمل، رمال الله، مال الله، كمال جنبلاط، أوشو، أنا أوشو، أنا كمال جنبلاط، نحن شو عم نعمل؟ قال واحد رايح، قال له مين كنت؟ قال له أنا عمر. قال له لا أنت عمر تحت الشجرة. قال له معك حق، معك حق، انطرني دقيقة. قلت له وطلع واحد قال له فوت ناطرك، فات. قال له في واحد برا عم بيقلدك، قال هو عمر. الله، عين بالعين، السن بالسن، يعني الشريعة. سجد، ضل بالخطر تمات. هلا على الطريق بس اطلع، ما فيني احكي شو بتعذب، فيني اتصور معي، انا بحبك كثير وانا من اتباعك. قال له صور، صور، صور عن طريقي. ماشي، وين هالدرك؟ الإدراك واليقين. قال له عم بتربيه بده يقتلك. قال له بس يقتلني بك يا حبيب قلبي، يا ناقة نقيني ورقيني. أهلا بقاتلي فزت ورب الكعبة. يا حبيب قلبي ليش ما في طيران فوق الكعبة؟ ليه العصفور ما بيطير فوق الكعبة؟ شو هالسر؟ سر الأسرار. كل الكتب على موقع بيت الله، كل أعمالنا صدقة، لا شيء أبدا. لو ميك انتو هيفا ما معي رغيف تقيل، بس هلأ صار في. هيفا جوزها مش بندر بن سلطان، سلطان بن بندر، مش الملك فيصل، فيصل الملك، خالد الملك، مالك الملك، الكويت شرق غرب بكل العالم عم بيرجعوا للعلم أبدان وأديان. أشياء اللي حطتها هون عم بتلم فيها مصاري. قال له هي جمجمة، جمجمة مين هاي؟ قال له جمجمة بيك الملك. كل الجماجم مثل بعضها، بتعرف أي جمجمة بيك من جمجمة خيك من جمجمة العدو والصديق، وهي هاي الجماجم، هاي الرجائم والرجمة والجمجمة وارجموا. هي الحجار، حجار لبنان وينية؟ اجرك على راسي يا مروان. بدبي، بالإمارات، حيفا، بياخد حصته من بيه لأنه بيه الحاكم، بيروح بيشوف وين في فقير، وين في هيك، وين في هيك، وين في هيك. قال لي الحاكم انتو عندكم حياة، نحن عندنا نظام هون، بس انتو عندكم حياة. قلت له تعال على الساسين كلهم شرمت وشحادين عم اخذين مصاري. هلا بيجوا اول جمعه اثنين ثلاثه، بعدين بيصيروا شرائط. كتاب الشر موضه. السفاره أكثر من سفارة قالوا لي مشان هيك باسبورك معي أكثر من باسبور وما عايزين الباسبور أبدا. بكل العالم العربي إذا اشتدت علينا المحن علينا بالشام وباليمن. سوق الحميدية يا حبيب قلبي يا حبيبي، وينك يا نواف؟ وينك أنت؟ أنا واحد أرمني أخذ 150 ألف دولار تيسوي لي أسناني لأنه غرقنا بالبحر مع 100 شو. واحد تاني وما بحب لكم اسمه، كمان لبناني أخذ 10,000 دولار وسوى لي أسناني. إذا معك بتدفع، ما معك ما بتدفع. خلص نرجع نعيش حياة الضيعة. الصادق، الصدقة بتجي للصادق، بتطير إلى جوانح. يلي خلقنا بحبنا أكثر من اللي خلفنا. أوقات هيك بمشي بالشارع وبتعذب كتير، لأني بشوف كيف عم بيشغلوا ولاده 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، 2 سنين، 10 سنين. اللي بيي my uncle، خي بيي، اثنيناتهم تعرفت عليهم. قال لي هيدا ابني أنا بحق اغتصبه أكثر من غيره. وقال لي هيدا كمان من خيي وأنا كمان هاي. صار اغتصاب. نعم يا أولي الألباب، لبنان يعني قلب الله. ممكن في شارع كله أرمن وسريان ويزيدي هلا عم بيفلوا الأوادم، عم بيتركوا لبنان، وفي منهم عم بيرجعوا. رجعوا على إيران الأرمن. ليش رجعتوا على إيران؟ لأن نحن هون إيران، أنا إيراني بإيران، بس بأمريكا السلام عليكم، إنه ما معي سلاح، بس السلاح هون كل اللي عم بتشوفوه هلا بلبنان عجقة الشارع كله اصطناعي. قالت له قل لي كلمة هيك تخليني أحس إني أنا مرتك. الله طالقة يا قمر الزمان، يا القمر الاصطناعي. ما بقى في شي حلال، الحرام بيروح، الحلال مش موجود، الحرام هو وصاحبه شخير الموت. هلأ نحن وين؟ الآن هو الزمان والمكان. هيدا هلأ بكل لحظة في يقظة، هيدا بكل لحظة منرجع على البيت، لا منخلق ولا منموت. ما بدنا مدرسة، أنا أحب المعلمة. خلص لحوا العلم فينا، شيلوا هالمطبات وهالمكبات، كتاب واحد بكفينا. خلص راحوا على المدرسة وعلى الجامعة تيتعلم كيف يرضع وإذا مرق بيه أو شو بدك فيها؟ هلا هو أنا عم بحكي معي. الشكر لله، شكر نيك، حمد نيك، بس أنطون مهضوم الكلمة. نحن عنا أبو العبد وأم العبد وأبو سطيف وأم سطيف، البلونك بأمريكا، يا لطيف ويا لطيفة ومدري شو، كلهم بلطف وكل العالم. إذا بتروحوا على جزين ما بترجعوا، إذا بتروحوا على حضرموت يا حبيبي، وين ما رحت بالسودان يا حبيب قلبي، وين ما رحنا الحقيقة فينا، كف بكفينا. خلص بدك مليون كف تتوعى، كف واحد لأنه بتضرب ولدها وتحطه بحضنه. هلا خذي هالتفاحة لأكتر ولد بتحبيه، خاتمة عنده عند ابنها. هلا هيك بتقول هيدا ابني وأنا بحبه وأنا بسبه وأنا بضربه وأنا بحطه بحضني، بحط إيده بالنار، بضربه بحطه بحضني. إذا نعم ضربة مسبة، والمسبة محبة. اعقل وتوكل، مش بس على الشام واليمن، لا، على الألوهية اللي فينا. أنا وقت بنام وحدي خاف، بس القرآن حدي، الإنجيل فيي، هيك حدك هيك هون. أنا اللي حبيتك وفيقتك اليوم وبرجع فايقك بكرة. مشان هيك بدي أكون مش بس بجماعة، جار لجار لو جار، بالأردن، بالكويت، بكل البلاد العربية، أينما توليتم بكل بلد عربي. هلا اقتل مصري، إذا بتقتل مصري بيدفعوا لك مصاري. يا خيي هيدا منه مصري. شوفوا كم مرة الله ظاهر ذكر كلمة القاهرة. فوتوا على سورة صاد، هذا سر كبير في القرآن الكريم. نحو القرآن الكريم، لا تكتب القرآن يا عثمان. وفينا انطوى. راح ستنا عائشة خافي كل خبي كم دولار ودرهم ودينار. إلا عائشة بتشك بالله، طلع برا. شفت واحد وسمعته بيقول ما معي تاكل، ما معي تطعمي اولادي، ما عندي شغل وهيك وهيك. قالت له سامحني، ايدك فوق ايدي، هودي الك. فات وقعد حد الحبيب وضل معه وما اطلع بحدا ولا بأهله ولا بقرايبه، القريب الأقرباء عقارب لا تقارب. خلي خلقنا بحبنا أكثر من اللي خلفنا. لا تخلوا الحية أرحم منكم نار شربل. كم درجة طلعت الحية؟ 99. روحوا على الأردن وشوفوا شو مكتوب على الحيطان من حيط لحيط. ما بتزيح الحيط، ما بيقتل العصفور، اسمه زوازو عصفور. منين جابوا الكلمات؟ من الطبيعة. شافوا هيدا كيف بغني، هيدا كيف بيرقص، هيدا ليش عنده 4 إجرين؟ قال لي يا أمي 44، أنت عندك 44 إجر وبتضلي ترقصي وتغني وتروحي من هون لهون، أنا بإجرتين وبتفركش. شو كيف هيك؟ قالت له ما فكرت، اتركني فكر. فكري، صارت تتفركش، فركشنا وتفرشخنا بكلمات ضيع هون بلبنان. فرشخنا، بزيزة، بزاز، مدري شو، كلهم بنغيرهم أو نضحك. معلش اتركوا، شو رايحين تعملوا بلبنان؟ قال له يا خيي بلبنان في فلتين، شبعنا من النظام، هونيك اللي بدك اياه بتشوفهم، كذا لغة صار فيه. نحن 3 مليون، هلا شي 22 25 مليون، شو جايين تعملوا هون؟ صرتوا تعرفوا. ما بدنا. الماما والتيتا والبابا والولاد كلهم بيطبخوا وبناكل فوق 60 وجبة وحدة، فطار أو الصبح إذا بدك أو الظهر وجبة غدا. بأمريكا ما بيسألوك شو دينك ولا شيء، عمرك 11 سنة بتغير دينك، بتغير أهلك، بتغير هاي، بتغير هاي كلهم. وفينا انطوى واستوى. هلا بالزيتون، بالتين، بكل، بالخبز. يا حبيبي يا علي، الحق على الله يا تيتا اللي خلق علي. علي إذ الله الألوهية عمل خبز الرز. هلا نحن شعب الشعير، بس هلا لأنه صرنا كونيين فينا ناكل كل شيء. عندنا كتاب اسمه شبعنا خرا من قدام ومن ورا، ليش الطيس حكمي العزيز. الشر نقطة موضة، الشر موضة. بالإنجليزي عندنا حرية، fuck it all، spine يعني penis، hot male أو hot male، هيك أو هيك. هنا شو بدك؟ تشوف الألوهية في كل شيء، ويكون عندنا ضمير ومصير. هون الخيار، اختاروا لا تحتار أيها المصطفى المختار. شو هو خيارك؟ قال ضليت آكل خيار تشبعت كوسة، ويا كوسة يا أليكس، كلنا كل اللي بتحبه وما بضرك، وإذا ضرك بحبه. ليش في حزب؟ شيل هالحب وحط حب.